عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم في قناة عقارات حميد تازي. فيديو جديد، فيرما جديدة فيها 5000 متر. الدخلة هي هذيك، هاد البلاصة هذا كامل parking، كلها parking، كلها parking حتى للدار. الدار تبارك الله فيها 200 متر او اكثر اللي فيها. بالنسبة للأرض فيها 5000 متر كلها. غندورو نشوفو البلاد هو الاول، ديك الساعتين ندخلو الدار ان شاء الله. بالنسبة للسطاره اللي هو الحيط ديال السطاره كله داير على البلاد، والبلاد مربعه. بالنسبة للبعد من جديدة مشي 28 كيلومتر. بالنسبة للبعد من l'autoroute تقريبا شي كدا 20 كيلومتر من l'autoroute. حدورة تفرج 12 كيلومتر، كازا شي ساعة ما قلنا ساعة ونص تقريبا، شي 100 كيلومتر او 110. بالنسبة للبلاد هي هذه، البلاد مربعة كلها بالسطارة. الضوء الاخوان راه داخل ليها، الضوء راه داخل ليها. عندها المكانة ديال la carte اللي عندها. والبلاد كما شفتوا السور داير بها، السور ديال السطاره، فوق السور كاين ال grillage. البير الاخوان راه هو هذا، البير هو هذا، فيه في الغرق ديالو 100 متر في الغرق. بالنسبة هذه مطفيه، وعندك جوج ديال les ballons اللي كيدفعوا من الدار، من الاخر من البير للدار. تبارك الله الزيتون ما شاء الله. هذه الواجهة اللي على اليمين. هذه الواجهة اللورانيه ديال الدار. السور كما شفتوا، السور كله. بالنسبة للوثائق، الوثائق راه كلها محفظة، الارض محفظة والدار داخله في ال titre، الجيران حداك، كلشي حداك ولله الحمد. هذه الجهة اليسريه ديال الدار راه داير داير ال couloir هذا، داير كله على الدار، ال couloir كله على الدار تقريبا. راه فيه شي متر ونص او جوج تقريبا. غندخلوا للدار ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله، نصوروها لكم. بقاو معنا وما تنساوش الاخوان بال partage. كاين الناس اللي كيقلبوا على هاد المساحات الصغار. وبالنسبة للثمن الاخوان قابل للتفاوض. الدخلة هي هادي تبارك الله ديال الدار ما شاء الله. كاين على اليسار الاخوان مطبخ كبير، الدوار تبارك الله متسعه بلي بلاكارات ديالها زليج. هاد المراح هذا كبير يتفرش. عندك chambre الاول، السراجم ديال العود، صالون متسع، صالون بدلي كله مزلج كبير. الله. كاين chambre تاني، كاين حمام ودوش. تبارك الله هاد الخير هذا كامل فيها 5000 متر اللي فيها الدار. شكل الضوايا. من الفوق. نطلعو للسطح. السطح كبير تبارك الله، الجيران حداك، كلشي حداك. بالنسبة للماء ديال الدولة دير ال branchement ديالك، نجي الطريق مليح. بالنسبة للثمن الاخوان 75 مليون، الثمن 75 مليون قابل للتفاوض، 75 مليون مقابل التفاوض الاخوان. اللي بغى يشوف يتواصل معنا رقم 06 53 07 04 90، 07 06 73 42 61 91. اخوان ما تنساوش بال partage، بشي like. كاين الناس اللي كيقلبوا على هاد الميزات هادو. بالنسبة للثمن راه قابل للتفاوض الاخوان. تحياتي لكم ورحمة الله تعالى وبركاته.